My fire makes the city look so bright. Close your eyes and just stay tight. We have to go. Stay with me while we leave. Don't worry, just believe me. This journey will relieve us. Stay with me while we leave. حسن، اريد المقدمة مال الفيديو مالتي من يمك، طالبها يعني هيك. مالتها اني احكي واشرح. يلا بقلبي، اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس وخلونا like، وهاي وجه مشيقان يا هسه عوف وجهك مشي، احنا وين رايحين؟ آه. يشتركون هيك يعني حلوة احنا يعني. وين رايحين؟ يلا سولف. ولد، اليوم احنا مسافرين نشتري القات، رايحين المدينه، وهاي اول سفره الناصر وللوليد ويانا سجاد، هاي اخر سفره، فكل اريد يومكم تشتركون بالقناة وتفعلون زر الجرس وتخلونا like، وان شاء الله راح نوصل لل 100,000 ونسوي لنا حفلة كبيرة بزودكم. طبعا منو هسه منتظرنا بشتوتغارت؟ منتظرنا ابو نمر الوحش. وعلول. راح يكون اول لقاء ويا ابو نمر واحمد يوسف. والله علول شبعنا منه، علول ما اريد اشوفه اصلا. خويا راح تعوفنا خويا. يا ابويا. خويا لا تعوفني. يا ابويا. تعال اقول لك، تعال، انا نخاف احكي على اهل بغداد ويزعلون مني. لا. بس احنا نشاقه. ها تعال تعال بس خل خليك بعيد عليه، لا من قريب مو زين التليفون. ليش؟ مو زين. ولك 13. وانت ممشك حد. آه. ولو انتوا عندكم هيك ببغداد حدايق؟ عندنا والله. وينكم؟ والله تعال تعال اوديك للجزيره. ها؟ تفضل، والله العظيم. عم اهل بغداد، عم وعلى اموت عليكم، ترى نشاقه، خاف واحد يطول بالتعليقات يغلط، ما له خلق. راح يروح، راح يروح، اخر صوره، اخر صوره، اخر صوره، راح يروح. وين يروح؟ راح يهاجر بعد. ايه سجاد، صدق صدق. صوره صوره، ليش اطلع بالفيديو؟ هاي اخر سفره ويانا. خل اطلعك في الفيديو، هاي اخر سفره ويانا. سجودي راح اشتاق لك والله. راح تخسروني. ها؟ خويا سجاد لا تعوفنا. حصلتك صور هناك واخر شيء بعد انتهت. الاسبوع الجاي بعد العراق. بس صورهم. على قولة المان نخ نخ عراق. لا لا، تسوزه. نخ عراق سهاوزه. ايش لحايل ماكو فلتر. لا لا. فكر عوفني، ما راح حاط لي فلتر. تعال. هاي مجرمين. يمه شو، تعال لا دوخر ولا شو. طوتنا طوتنا. وين سجاد؟ وين سجاد؟ هاي سجاد من راح يرحلونه هيك يصير وجهه يا اخويا. خايب علي؟ سجاد من راح يسافر وجهه يصير وجه ابويا. الحديقة شفت شغلة لازم اصورها لكم، خل اروح لها منها حتى اكون قريب عليها. طريق منها مسدود وما قدرت انه اقدر منها اعبر لان هي دخولية، بس ما اريد انه، بس اكو حيوانات وطيور حبيت اصورها لكم. هذني طبعا هسه تقريبا بعد 10 دقائق، بالساعة هسه ب3، بعد 10 دقائق يجي القطار، لازم هسه نتوجه للمحطة. هسه ب3:10 و25 دقيقة يجي القطار لشتوتغارت حتى نتوجه للولد، ولو تأخرنا عليهم كلش، بس شو نسوي، هاي القطارات اللي هنا. هو مال البيت. اه. شتوتغارت ها؟ لا لا، ايه، شوف كان هنا شتوتغارت وحول هنا. هي هاي قطارات المانيا. عندنا بالقطار، بس ما اسولف لكم، كنت البرد، ها. صار لنا ساعة قبالنا القطار ونقرا اسمه غير اسم. يطلع لي شتوتغارت. القطار محول على مدينة اسمها الن، والن فوق شتوتغارت، يعني يمر بشتوتغارت. قلت خلي اسال، سالت انه هذا يمر بشتوتغارت. فهسه سجاد ما قاعد ويانا، سجاد راح يسال بالقطار، يقول ما اثق بيكم. هسه منتظرين. فاللي اريده منكم اشتركوا بالقناة. اقول لك هو خلونا like. الفيديو طول وبعدنا ما وصلنا للولد. والله بعد ما احنا رايحين شتوتغارت وصورنا القطارات بس. الحربي حسن. حتى انا سولفت لك. شوف. وجهي بعد، تعال قرب، خذ الخير. راح الحارس. انا خايف من هذا القطار. واخيرا وصلنا شتوتغارت. طبعا طلعنا من الظهر، وصلنا دنيا ليل، والولد منتظرينا. والله عيب ها حسن. راح ينامون. ناصر يقول هاي الساعة عندي مثلها. ابو نمر وعلول موجودين هذول يما. شلون؟ خلصني. حجي، شو الاخبار؟ والله بخير. شلونك؟ شو اخبارك؟ شلونكم؟ الامور؟ اخبار، الله يحفظك، رحم الله فيك، الله يعزك. ابو نمر، عزف عزف عزف. هاي وين لقيتها؟ بالدعافيس. صدق؟ والله. جاي ذكرني من كان اي عافية، هو ايسي انا وعلو قعدنا هنا نعزف، ايسنا. الله يحفظك. محمدنا يا شلون؟ شو اخبارك؟ الامور؟ طبعا الولد كلهم اجوا، بقى بس احمد يوسف لحد الان ما واصل، خطيه، لان المسافة كلش بعيدة. هذا المكان يسمونه ساحة الملك، معروف بشتوتغارت يعني. حياك الله، شلونك؟ لا لا، ما تسأل ترى. شلونكم؟ والله حلوة هاي. طبعا اليوم اجواء كلش حلوة بشتوتغارت ويا الولد. هسه الولد جوعانين خطيه، حتى غدا ما متغدين، راح نروح ناكل. خليني اصوركم هاي الاجواء. والله خوش لمه. لا والله، كروب. مثل هاي اللمة مالتنا، وشلون ذاك اليوم احنا سوينا مشويات وهاي. ايه. والله. رادنا سيارة ان شاء الله. قاعدين نشرب بس عصير. اي والله، دول دم يشربون. وانت بس عصير مو حلو، اظن معلق. ايش تسوي؟ هلا حمودي حياتي. نور منور بالكاميرا، مو علي. زين، وخر وخر وخر، خل اصورك. مو زين اطلعك، يعني يعرفوك الولد. اي والله. اقول لك وين راح؟ وين وين راح نروح؟ وين راح اروح؟ للمطعم. محمد جمال، الشيف مال المطعم، الشيف مال المطعم. شيف؟ لا والله. شوف على اللبن العراقي شنو رايك فيه؟ ابو نور. عمي دمرني هذا اللبن. لا صدق؟ ماكوش لبن والله. اول مرة اشوف لبن. قوي؟ قوي قوي. ناصر، شنو رايك فيه؟ انا بس الاكل متت من الجوع. انا كولا. طبعا هذا يعني مطعم عراقي معروف هنا بشتوتغارت ودرجة أولى يعني. واحد بغداد. ولكم خلي الخبز. انا مصطفى ما اقدر. قام يقرطون خبز. خبز خبز. جوعان. قبل اسبوع جيت من الرابع، بعد ضعفني صار. طيب. جديد. واخيرا. ما بعلق بلحم بلحم بالعافية والله. انا شبعت خبز والله العظيم. من منزل كباب بعد؟ انا مو شو ذنب ثلاثة؟ شنو؟ نفسه؟ اي بس اربع اشياء موجود بالسوق. بيكم ما تكثر بالخبز. بس العراقي واللبن. يا حج رسن ما قصرت ويانا. يلا يا ابو نمر والله، لكن نرجع لهم. يلا اشوفكم ورا الاكل، ورا الاكل. طبعا خلصنا اكل، وورا الاكل هذا البرد شاي العراقي. سجاد، باردة والشاي الحار والدخان مال الشاي. والهيل. فد شيء. يعني الراس. بغصت بغصت بصحتكم. واللي جاي يحاسبون. مصطفى التيتو، والله هاي اللمة كلش حلوه. اي والله، كررها ان شاء الله. ها، ان شاء الله. الو، شنو رايك باللمه؟ والله لما تخبل على العالم ما منه لمه. محمد، team من team مالتنا. ايوه، هسه رايحين احنا لل Stadt Schlossplatz. لمه حلوه. إيه، تخبل لما. خاصة ويا العراقيين. اي والله. فضول حقنا. بس محتاجين لنا box كبير حتى نسمع اغاني. الامور باردة. لا اخويا. ها؟ لا اخويا. والله ثلج. فاحنا هم نريد نتونس لان ونستنا صارت بالموبايل وبالتصوير، فاريد الخاتمة من يمك. ولا تنسوا الاعجاب بالقناة والاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصل اليكم كل ما هو جديد. اخوكم بما يرضي الله والوطن مصطفى التيتو. الله، يلا اشوفكم بخير ويا الولد، مع السلامة.